ازيكم عاملين ايه؟ وحشني جدا جدا جدا. قبل ما نبدا تحطوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ودوسوا برضو على كلمه كل عشان يوصلكم كل جديد. بصوا بقى يا اصحابي، انا في على اليوتيوب وغيره اصحابي كتير بيسالوني روتين انا بعمل ايه، روتين شعري اللي بيخليه مش هايش وكمان بيفضل طري كتير كده. وانا بقى قررت ان ومش ناشف كده ولا جاف كمان. تمام. ودلوقتي بقى هعمل لكم طريقه الروتين بتاع شعري. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي وشفيع محمد. قبل ما نبدأ كده عايزين ندعي لأهلنا وإخواتنا في غزة، ربنا ينصرهم يا رب ويرجعوا سالمين وآمنين ومطمئنين يا رب العالمين. وعايزة أقول لكم انتوا وحشتوني جدا ووحشني الكلام معاكم، بقالي كتير ما طلعتش واتكلمت معاكم. وعايزة أقول لكم بقى زي هنا ما قالت لكم كده، في صحبات ليها كتير وعلى اليوتيوب طلبوا مننا ان احنا نعمل او نوريهم ايه هو روتين الشعر اللي هنا بتعمله على طول. زي ما انتوا شايفين كده، اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي وشفيع محمد. هنا في يعني روتين كده بعمله لها دايما، بيحافظ لها على شعرها كده، الشعره تبقى طريه. ولو شعر بنتك جاف او لو شعرها هايش، لو على طول بتحسي انه ناشف وهايش كده على طول، فعايزه اقول لكم في وصفه كده او خلطه ميكس كده بعمله لهنا. وعايزه اقول لكم انتوا عارفيني طبعا ومش محتاجه اقول لكم ان انا مفيش اي خلطه او وصفه بطلع وبعرفها لكم الا وانا مجرباها، وبتبقى يعني تجربه سنين معايا ومتجربه اكتر من مره ومتاكده من نتيجتها وعلى ضمانتي زي ما بقول لكم كل فيديو. فالوصفه دي او الميكس ده يا جماعه للشعر على ضمانتي. اولا كده عشان ما اطولش عليكم، في حاجتين. اول حاجه اي عطار كده كويس بيبقى عنده، يعني بيبقى كبير كده ونضيف، مش اي عطار، وانت تبقي واثقه فيه وفي حاجته. يعني هتروحي وتخليه يعمل لك ميكس كده زي ما انا بعمل. بصوا اهي علبه العطار اهي، ازازه كده من عند العطار. انا بعملها عند العطار على طول، حد كده ببقى واثقه فيه وفي حاجته. فبيعمل لي ميكس كده من زيوت للشعر. طبعا مش الزيوت دي عباره عن ايه؟ طبعا زيت الخروع، زيت الزيتون، زيت جوز الهند، بيبقوا زيت الارجان. تمام كده، يبقى ارجان وخروع وجوز الهند والزيتون. احلى 4 انواع زيوت للشعر ممكن تعملي بيها حمام زيت. طب بتعملي ايه بقى يا ام هنا؟ انا بعمل كده، دي كده حاجه سريعه يا حبايبي. بيبقى مرة واحدة بس في الأسبوع، وبعمل زي حمام زيت كده الهنا، اللي هو معلقة كبيرة أو معلقتين كبار حسب بقى شعر بنوتك قصير أو طويل، أو هو بياخد قد إيه، أو تقيل أو خفيف. دي حاجة انت بقى إيه المعيار، انت هتعرفي تقدريه حسب شعر بنوتك أو شعرك. في معلقتين كده كبار، وفي اي حاجه كده على النار، ومعلقتين كبار من الميكس الزيوت الاربعه الخطير دوت، ومعلقه كده صغيره من السكر، سكر. وكل دوت بقى كده على النار، وبخلي هادي كده، ويا دوبك الزيت والسكر معايا اقلبهم ويدفوا كده بسيط، يبقوا كده ايه، ما يسخنوش يا جماعه علشان الزيت بتاعي ما يولعش، لا انا عايزاه يا دوبك كده يدفى كده مع السكر. بعد كده هتاخدي بقى شعر بنوتك وهتبداي ان انت ايه ايوه زي هنا ما حلقات دائريه بقى كده، وتحاولي ان انت توصلي لبصيلات الشعر وتقسمي لها الشعر كده، وتبداي ان انت ايه بحلقات دائريه علشان الدوره الدمويه كده، وعلشان ننشط بصيلات الشعر. بس بعد ما تدلكيه كويس قوي وتحطيه على شعر بنوتك، اي بونيه كده عندك بقى، وهتقوم بنوتك لابساه، وهتقعد بيه الميكس دوت او الخلطه ديت لمده كده ايه ساعتين. لو عايزه اكتر من كده يبقى يعني 3 ساعات مفيش مشكله. بعد كده طبعا لازم نغسله. انا عايزه اقول لكم الزيوت مفيده، بس مفيده ان احنا نسيبها على الشعر فتره معينه، لكن لازم تتغسل، ما ينفعش نسيبها في الشعر على طول. تمام. فبعد ساعتين 3 كده نشيل البونيه، وبنوتك تاخد شاور كده. طبعا تغسل شعرها عادي خالص بقى باي بقى بالحاجات اللي انت بتغسلي لها شعرها بيها
ايه على طول حسب انت ما متعوده يعني. تمام، دي حاجه. طب انت بتعملي الموضوع ده قد ايه يا ام هنا؟ دوت مره في الاسبوع. ده كده اول روتين للشعر. ده كده زي ما انا ما قلت لكم، اعتمدوها يا جماعه وعلى ضمانتي. حتى الشعرايه هتحسوا انها بتنعم معاكم، هتبقى ناعمه، هتبقى طريه، هتحسوا بفرق شاسع بعد الشاور على طول، بعد ال حمام الزيت اللي قلت لكم عليه ده. طيب تاني خلطه بقى عشان ما اطولش عليكم بسرعه كده. بصوا اي بطرمان بقى كده عندك، احنا كده هنعمل ايه زي كريم كده للشعر. انا كنت وريته قبل يعني، عملته على القناه قبل كده بس من فتره كبيره، لكن في كتير من حبايبي الجداد ما شافوهوش، وطبعا علشان زي ما قلت لكم بناء على الطلبات اللي جايه لي، فانا هعمله معاكم دلوقتي تاني كده سريعا على طول. اول حاجه عايزه اي نوع حمام كريم عندك. انا مثلا بستعمل فاتيكا، بحس ان هو حمام كريم خفيف كده يا جماعه على الشعرايه. طب لو ما عندكيش اي حمام كريم فاتيكا مفيش اي مشكله، اي نوع حمام كريم عندك. تمام، هنبدا بقى. انا اسفه، نضيف كده معلقه كده او معلقتين. تمام، انا على فكره الحمام بيخلص عندي على فكره. ده البطرمان. بصوا لو لاحظتوا البطرمان يعني لسه الخلطه تخلص اعملها تاني على طول، اول ما تخلص اعملها. فهو ده ايه، تحسوا ان هو حتى بس يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده انا حطيت اهوت معلقتين كده من حمام الكريم. ممكن تضيفي ايه معلقه كمان مفيش مشكله. بعد كده نفس نوع الزيوت اللي انا قلت لكم عليه، انا هاخد معلقه واحده منه كده مش اكتر من كده، اللي هو الميكس اللي عندي ده. طب لو انت مش عندك الميكس ده، اي نوع زيت عندك، اي نوع زيت عندك عادي بتستعمليه، تضيفي منه بس كده معلقه بس. طبعا لو زيتون او الميكس ده طبعا عايزه اقول لكم هيفرق يا جماعه. طيب بعد كده اي بقى كريم عندك. انا بستعمل لهنا بالمرز. عايزه اقول لكم طبعا ربنا يعافينا الاسعار راحت في داهيه. انا كنت الاول بجيب لهنا بطرمان البالمرز اللي بيبقى قد ده كده تقريبا، بس دلوقتي يعني عدى. تمام، سعره عدى. فاللي مش قادر يجيب يعني مش قادر يجيب البطرمان دوت لان طبعا الاسعار، فانا بقيت اجيب لها الانبوبه ديت. هي مش غاليه زي البطرمان وبتوع عايزه اقول لكم بتوعه كتير يا جماعه. طب برضو انا مش قادره اجيب بالمرز خالص، ولا انبوبه ولا بطرمان. اي بقى نوع كريم للشعر انت تبقي واثقه فيه ومجرباه ومعتمداه يعني، وعلى طول ايه واثقه بتحطيه في شعر بنوتك ومتاكده منه. على الخلطه دي برضو هنقوم ضايفين ايه معلقه كده كبيره زي ما انتم شايفينها. بصوا معلقه كبيره من الكريم بس كده، مش اكتر من كده بس. وهندمج بقى ده كله كده ايه مع بعضه. بعد كده فاضل ايه يا ام هنا؟ بعد كده زيت الجونسون طبعا اللي كلنا عارفينه. طبعا مش قادره تجيب الازازه الكبيره، انا بجيب برضو الازازه الصغيره دي على فكره، بتقعد معايا كتير قوي على فكره. البالمرز الصغيره ديت وزيت الجونسون ده مش غاليين زي الكبار، وبيقعدوا معايا عايزه اقول لكم فتره كبيره جدا يا جماعه يعني. لو جبتيها مره واحده هتقعد معاكي فتره كفايه. تمام، بس نفس الكلام هنضيف بقى معلقه كده كبيره من زيت من زيت الجونسون. تمام كده، من زيت عايزه اقول لكم الطريقه دي اعتمدوها. ليه؟ هتدعوا لي والله، هتدعوا لي. هتحسوا شعر بنوتك كده طري. الشعريه بقت طريه. الشعريه عايزه اقول لكم اللهم بارك، الشعريه هتلاقوها معاكم طريه كده على طول. هتلاقوها بالذات مع حمام الزيت اللي قلت لكم عليه الاول. طيب والدهان ده مش على طول برضو. انا عايزه اقول لكم بلاش الدهان للشعر يبقى عمال على بطال يا جماعه، لان ده بيجيب قشره وبيبقاش مفيد برضو يعني. برضو الحاجه تبقى بالمعقول كده. الدهان دوت يعني ممكن تدهنيه كده مرتين في الاسبوع، مره اول الاسبوع مره اخر الاسبوع، بكميات كده مش عمال على بطال وكل شويه. لا، ما ده مش صح برضو. وحمام الزيت نعمله مره واحده بس في الاسبوع زي ما انا بعمله مع هنا. عايزه اقول لكم اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هتحسوا بالفرق، وهتلاقي شعر بنوتك والفتله بتاعتها طريت ونعمت وبقت مفروده معاكي، خصوصا احنا داخلين على الشتاء. فالروتين ده اعتمدوه يا جماعه، علشان انتوا عارفين في الشتاء الشعر اوريدي بيبقى جاف وبينشف كده بسبب الجو يعني. بس اهي هو ده بقى شكل الخلطه بتاعتي بعد ما عملتها. وسهليها على نفسك زي ما قلتلك. ما فيش بالمرز، اي كريم انت متاكده منه. بس لازم الجونسون يا جماعه يبقى مع زيت تاني. اي زيت عندك، او لو زيتون او الميكس اللي قلتلكوا عليه مع زيت الجونسون
واي حمام كريم عندك. انا بفضل فاتيكا، لو انت عندك اي حمام كريم تاني اوكي مفيش مشكله. انا طولت عليكم كتير بجد عايزه اشكر حبايبي واخواتي اللي دايما بيتفاعلوا معايا وبيدعمونا وبيطلبوا منا ان احنا نستمر، واحنا بنكبر وهنكبر باذن الله وان شاء الله بفضل ربنا وبيكم. وربنا يديمكم نعمه في حياتنا. وهتقول لهم ايه يا هنا؟ ما تنسوش بقى تحطوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد، وبحبكم قوي وباي باي. يلا سلام عليكم.